السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من توك شو شبابي جينيراسيون نيوز. اليوم الضيف ديالنا هو الفنان مروان حجي. بالنسبه لموضوع النقاش غيكون هو كل ما يخص لا روبوتيك والاهميه ديال هذه الماده والتخصص في العمليه التربويه. اذا خليكم معنا ومرحبا بنا عندكم. مرحبا بكم من جديد. نتعرفوا على الضيوف والضيفات اللي حاضرين معنا ومنورين بلاطو جينيراسيون نيوز. غادي نبدا من على يميني مع ايمان بوزباع. مرحبا بك. واش ممكن تعرفوا عليك؟ السلام عليكم. إيمان بوزباع, directrice générale de Techno Futur Maroc. On est une franchise éducative spécialisée dans les programmes de sciences et de technologie pour les enfants من 4 سنين حتى 17 عام. مرحبا بك. وغادي نتعرفوا على الانشطه ديالكم في وسط النقاش ديالنا. من بعد ما نرحبوا بسماح. مرحبا بك. بارك الله فيك. معكم سماح الغاس, مهندسه دوله في علم المعلومات وكذلك اي تي مانجر سمارت سكول لندن اكاديمي كازابلانكا. مرحبا بك سامح معنا. والضيف الفنان اللي حاضر معنا هو الفنان المتمرس مروان حجي. مبروك عشرك ومرحبا بنا. مرحبا بك عندنا. بارك الله فيك. رمضان مبارك سعيد بخير وبركه ان شاء الله. مروان حجي فنان مغربي من مدينه فاس. مرحبا بك مروان. مثلا الا سولتك مروان شنو كتعني لك الاصاله والمعاصره؟ ملي كنقول لك هذه العباره شنو كيبان لك؟ الوغ ملي كنهضروا على الاصاله كنهضروا على الاشياء اللي هي اصيله، الاشياء اللي هي خلقت معنا، الاشياء اللي ربما ترباو عليها يعني اجيال بطبيعه الحال مروا قبل منا. وملي كنتكلموا على المعاصره نتكلم عن الحداثه، نتكلم عن الاشياء الجديده، الاشياء التي تواكب بطبيعه الحال العصر ديالنا. وبيان سور حنا في العدد ديالنا اون جينيرال ما نقدوش نعيشوا بلا اصاله ولا معاصره. وانت شخصيا واش ممكن نوصفوا الاسلوب ديالك باصاله ومعاصره؟ نعم ياك. نعم. فانا بعض الاغاني جلها تقريبا. لان ملي كنقول جلها الوغ هنايا نتكلم على موسيقى تراثيه اندلسيه مثلا، واللي كيأديها فنان شاب باسلوب جديد معاصر. فوالا يعني واخا الناس زعما الكلاسيكيين بعض المرات احيانا كيكونوا ضد داك الاجتهاد ولا ديك العصرنه ديال كلاسيكيات الاندلسيه. شنو كتقول في هذه النقطه؟ متفق معهم. لان انا ملي كنتكلم على عصرنه او ملي كنتكلم على تجديد نوع من الموسيقى التراثيه، خص دائما الاحتفاظ بالجوهر ديال داك الفن. بطبيعه الحال الا قبضت انا وقبضت بواحد اللون موسيقي ولا واحد التراث ولعبت له في الجوهر ديالو في الاصول ديالو ما يبقاش. اذا خصني نسميه شيء جديد، بالتالي غادي يفقد داك الهويه ديالو. فانا هنايا يعني كنقول بان خص التجديد وخص، لان بطبيعه الحال انا شاب وعندي رؤيه شبابيه لهذا وباغي نوصل هذا التراث للاجيال القادمه. ما غنوصلوش بالطريقه التقليديه اللي سمعنا احنا بها. خصنا ولا بدا نواكبوا العصر ولكن بالحفاظ على الموروث الثقافي والجوهر ديالو. وكتبقى عندك الصلاحيه انك تقوم بهذه المأموريه لانك قريتي الموسيقى وقريتي السولفيج. دونك انت اولى مقارنه مع واحد اخر انه يجتهد ويعصرن شويه الطرب الاندلسي. على ذكر الفن الاندلسي والاغنيه الاندلسيه، علاش كتظن في نظرك اننا كنهتموا بها اكثر في شهر رمضان؟ واش كنهتموا بها اكثر غير في رمضان؟ ربما نعم. للاسف كنقول هي هذا الجمله اللي قلتي صحيحه، وللاسف كنقول قدامها. علاش؟ لان بطبيعه الحال ملي كنتكلموا على الموسيقى الاندلسيه نتكلم عن واحد التراث كبير اللي جانا يعني بطبيعه الحال من اجيال ومن اجيال، واللي زعما الحمد لله عنده رواد ديالو وعنده يعني ناسو. وللاسف هو فن يعني نخبوي، يعني مقتصر على واحد النخبه معينه ومقتصر على بعض المناسبات. يعني نخبوي عنده جوج ديال المعاني. واش نخبوي الجانب الايجابي ولا السلبي؟ بجوج. لان بطبيعه الحال هي موسيقى ماشي موسيقى تجاريه، ماشي موسيقى يعني خفيفه. هي موسيقى اللي عندها كتحمل في الدلالات ديالها في الاشعار والالحان يعني ثقيله عامره. و ميم طون يعني بطبيعه الحال ما غيتصنتلاش اي واحد. ولكن الشيء السلبي في هذه النقطه هذه هو ان ما بغي يعني كتشوف ان الموسيقى كيتصنتوا لها غير واحد الفئه من الناس. يعني على عكس يعني شنو حنا الرؤيه ديالنا كشباب ان بغينا الموسيقى الاندلسيه ما تبقاش غير موسيقى رمضان وموسيقى الاعياد وموسيقى لا سيست. يعني الناس كيتصنتوا على الاله من بعد الغداء من بعد ما كياكلوا. ما بغيناش هذه المساله هذه. بغينا ان الموسيقى الاندلسيه تولي مواكبه في يعني في جل الايام ديالنا وفي جل الاوقات ديالنا. وايمان متفقين مع مروان؟ هو بالفعل يعني بالنسبه للموسيقى الاندلسيه
يعني احنا كبرنا بها وترعرعنا فيها، ماشي بحال الخبره ديالك، ولكن بصح كانت دائما موسيقى مربوطه بالاعياد. يعني كتسمع الاغنيه اندلسيه كتفكر عيد او كتفكر واحد المناسبه اكس ويغريك. ايفيكتيفمون بوتيتر نخبويه حيتاش الدلالات ديال المعاني ديالها عميقه. يعني بعض المرات يعني انسان يقدر يتصنت لها سطحيا كما يقدر يتعمق فيها ويفهم الدلالات ديالها. وفعلا هذه النقطه هذه ديال انها موسيقى ديال الاعياد، هذه مساله ترسخات عند الناس. هي ماشي مساله يعني قديما كانت شحال هذه، بالعكس شحال هذه كنا كنسمعوا بحال دابا فاتحنا عندنا كانت الموسيقى الاندلسيه والملحون وعيساوه، ويعني هذه الالوان التراثيه كلها كانت موجوده دائما حاضره عندنا بقوه. من بعد ولات يعني بطبيعه الحال من دخلت الموسيقى الشبابيه والموسيقى العصريه ولات يعني ربما هو تقصير اعلامي. وهذه فرصه باش كنقول لكم كتدق علينا دابا، كندق عليكم بطبيعه الحال. لا وبالعكس غنشكركم. لا هذا كنحاولوا نسلطوا الضوء ونناقشوا فعلا، لان ملي كنشوفوا بطبيعه الحال جينيراسيون نيوز، يعني كنهضروا على جينيراسيون جديده، كنهضروا على اشياء جديده. والوغ هنا شحال من واحد غيقول جاب التراث يعني للشباب الى اخره. بالعكس راه عنده كل ارتباط. الموسيقى الاندلسيه هي يعني فيها مواضيع شبابيه، فيها مواضيع ديال الطبيعه، فيها مواضيع ديال الحب، فيها ما فيهاش غير الدين، ما فيهاش غير تقليدي الى اخره. فيها بزاف المواضيع اللي زعما كنقول بان الانسان او الشباب سواء شباب ولا اطفال غيحتاجوها، يعني يبغيو يحبوا يسمعوها في الايام ديالهم. وتحيه لجميع الشباب والجمهور الذواق وجميع الفنانين اللي كيبداو خويا اسامه نقربوا لعن بعد. نعم غير بارونتيز، انا ما ضد حتى شي لون موسيقي، لان شحال من واحد كيقول لك زعما كتدافع على يعني الموسيقى التراثيه وكتستني الوان اخرى. بطبيعه الحال لا، هذه ما كايناش. انا كنتصنت في الدار على الكلاسيك ونتصنت على الراب والغربي وكل شيء، كنتصنت على كل شيء ما هو نقي وما هو يعني اللي يمكن بقاش في هذيك نقيه. راه تماك فين بقاش تماك فاش بقاش. اكزاكتومون. ونتمنوا على الخير ان شاء الله. واش ممكن مروان حجين نغنيو الاندلسي بلا ما نقراو السولفيج؟ وي ممكن بطبيعه الحال، ونكونوا زعما بيان سور. ودايوغ صح ونبداو بيان سور دايوغ الاعلام او الرواد ديال هذا الفن هادو ديال الموسيقى الاندلسيه ما كانوش قارين السولفيج. ولكن الاكاديميه في الموسيقى الاندلسيه راه عاد ولات، ما كانتش شحال هذه عاد ولات يعني ولكن كانوا اساتذه ديالهم زعما ما مشاوش للمدرسه، ما مشاوش للكونسيرفاتوار. ولكن كانوا بحال قلتي دي كونسيرفاتوار ديال الدرب، ديال الحومه، ديال الديور. موهبه. انا كانت الموهبه كانت يعني كان التراث يعتمد على الموهبه اكثر، ويعتمد حتى على الممارسه. يعني الناس كتعزف الاله وتغني الاله دائما حتى حفظتها. يعني كاين دابا مثلا كتجلس مع ناس اللي هما كيعشقوا هذا اللون الموسيقى الاندلسيه، كيجلس بحال دابا مثلا بوندون واحد 3 زور وهو كيغني معك الصنائع كامله من الاول حتى الثالث ديالها. هو ما عمره ما دخل المعهد، ما عمره ما قرا السولفيج، ما عمره ما قرا حتى شي حاجه. علاش؟ الحب ديالو اولا، وثاني حاجه الولع ديالو والشغف ديالو خلاه انه يقتحم ذاك العالم ويحفظ داك الشيء اللي فيه. والاذن الموسيقيه حتى هي مهمه بزاف بطبيعه الحال. شو على حسابي الا كان الانسان غيحترف في هذا الميدان بطبيعه الحال خص تكون الاذن الموسيقيه، خص تكون واحد لا باز ديال يعني يكون السيد عنده المام ولا الشخص عنده المام بالموسيقى وكيبغي هذا الشيء. سينو الا كان باغي غير يتولع الولاعه كما كنقولوا بالدارجه، باغي غير يتولع يدندن كما كنقولوا، يدندن يعني بامكانه يدندن كما بغى سواء كان كيتوفر على الشروط او المعايير الجيده ديال هذا الفن ولا لا. يعني ما تبارك الله عليك مروان. لعبتي وبداتي وغنيتي في ميريكان، في الهند، في البرتغال، في لندن، في طاليان، في المغرب، في جميع المهرجانات، كذلك في الأردن، في قطر، في تركيا، في بلجيكا، في فرنسا. واش عندك استراتيجية ديال الترويج مروان حجي على برا؟ بطبيعه الحال بون شحال هذه بطبيعه الحال كان مروان يعني بحال اي شاب في البدايات ديالو كان كيشارك في المهرجانات المحليه. من بعد ولا مروان كيشارك في المهرجانات الوطنيه. بطبيعه الحال اي انسان راه عنده طموح، تيبغي يوصل لما ابعد وتيبغي يوصل لما احسن. دخلت المعهد، قريت، وليت كنحتك مع فنانين محليين، من بعد فنانين وطنيين، حتى جات فرصه ديال مسابقه مجيد الشارقه في 2007 اللي حصلت فيها على يعني المرتبه الاولى ديال لجنه التحكيم عربيا، واللي خلات مروان حجي انه ينتقل يعني من الهوايه الى الاحتراف بالاحتكاك ديالو بفنانين كبار، يعني غنى في مسارح دوليه الى اخره. ومن بعد
بعد بطبيعه الحال مروان ولا عنده ستاف اللي كيخدم معاه ماناجر دي ميوزيسيان ديالو. ومن هذا المنبر كنوجه تحيه خالصه لفرقه اخوان الفن والمدير الاعمالي اللي بطبيعه الحال دائما كيجتهدوا باش انهم دائما يخليوا مروان دائما الحمد لله بارز سواء في الداخل ولا خارج المغرب. تبارك الله عليك. الله يحفظك. شحال عندك منهم؟ شحال تعطيني؟ شحال تعطيوه؟ 8 ans. انتوما الجمهور اللي كيتفرج فينا الا ممكن تعرفوا شحال عندهم من عام صيفطوا لينا. الا كان قل من 25 عام صيفطوا رقم 1، الا كان اكثر من 25 30 صيفطوا رقم 2، الا كان اكثر من 30 صيفطوا التليفون ديالكم صافي. لا ما غيصيفطوش 30 تقريبا ياك. فوالا 30 سنه. نلعبوا معك واحد اللعبه واحده اخرى مروان. غادي نسولك على اسماء وغادي نعطيك فقط 2 اختيارات وانت الاجباري عليك انك ضروري تجاوب وتختار واحد من الاسامي بجوج. مرحبا. وهو في نفس الوقت هي لعبه ديال السرعه، دونك خصك تجاوبني بسرعه. عصام سرحان ولا ايمن سرحان؟ عصام سرحان بحكم انه صديق ديالي وكنتمنى له التوفيق في المسيره الفنيه ديالو. ايمن سرحان بون سان ستيل اللي انا ربما ما تنتصنتلوش بزاف، مع عصام سرحان اقرب. ام كلثوم ولا عبد الحليم؟ ام كلثوم. ما ترددتيش؟ لان ام كلثوم صراحه عبد الحليم هو فنان كبير. اختاريتي ام كلثوم؟ اختاريت ام كلثوم. مهرجان اندلسيه الدار البيضاء ولا مهرجان الموسيقى الروحيه فاس؟ مهرجان الموسيقى الروحيه فاس. بجدوب ولا بوزوبه؟ بجدوب. كاشي صحيح ولا جائزه تقديريه؟ جائزه تقديريه. ولا كاشي صحيح؟ جائزه تقديريه. جائزه تقديريه. نقول لك علاش حيت كان بغيت كاشي صحيح كان غيرت له الستيل ديالي ومشيت غنيت حاجه واحده اخرى اللي غنصور فيها كاشي صحيح، ولكن لو فات كانني محتفظ باللون ديالي اللي كنلقى فيه صعوبات باش نروج له وباش نصور فيه كاشي صحيح، وهكاك مازال الحمد لله محتفظ به. علاش؟ لانني مقتنع وباغي هذا الستيل انا كنغنيه، فبالتالي كنفضل جائزه تقديريه. اختاريتي مهرجان الموسيقى الروحيه ديال فاس على مهرجان اندلسيه الدار البيضاء. الا قلنا لك مهرجان اندلسيه الدار البيضاء بكاشي صحيح ولا جائزه تقديريه في الموسيقى الروحيه فاس؟ جائزه تقديريه في مهرجان الموسيقى الروحيه فاس. تبارك الله عليك وعلى الصراحه ديالك. شكرا لك. خليك معنا غادي تعطينا الراي ديالك دابا في كل ما يخص التكنولوجيا، وغادي نمشيو لهذا الموضوع مع الضيفات ديالنا كذلك. اذا حوار مفتوح مع ايمان مع سماح وكذلك مع مروان من بعد هذا الزابينغ. This is the scanner. What does it scan? Like anything that comes close to it. Okay. So like if something comes close to it, Yeah. the robot will know. Yeah, I will make some like sound. L'Académie Techno Future ambitionne de développer les compétences et les capacités des jeunes dans le domaine de la programmation, la robotique, l'électronique, la mécanique, les mathématiques, l'innovation et la recherche scientifique dans les 6 pays où elle est présente, à savoir l'Égypte, la Jordanie, le Qatar, l'Arabie Saoudite, le Liban et le Maroc. باش نبريزونتي مون بروجي فورست غارد اللي هو ملي كيرصد الدخان الحريق كيصيفط تلقائيا درون كيصور البلاصه اللي فيها الحريق وكيصيفطها لي بومبيي. ومن بعد ملي كيكون الفو بزاف وكيتحرق الغابه كيصيفط اليرت روج بليس كوردوني جي بي اس لي بومبيي. مرحبا بكم من جديد. مازالين مواصلين في الحلقه ديالنا. معنا مروان حجي ومعنا كذلك ايمان بوزوباع وسماح باش نناقشوا الموضوع اللي شفتوه في الزابينغ اللي هو لا روبوتيك. ونبدا معكم باول سؤال. سماح، شنو هي لا روبوتيك بالنسبه لك؟ لا روبوتيك c'est un ensemble de techniques مهارات اللي كتمكننا من la conception la réalisation de petites machines ou des robots qui permettent d'effectuer quelques tâches. يعني حنا on les programme pour effectuer des tâches précises. يعني ممكن نقولوا انها ماده تقدر تقرا ولا كتقرا في المدارس. هي روبوتيك كتعاوننا باش نقراو plusieurs disciplines comme les mathématiques, la physique, la science, toutes les disciplines d'une façon qui est adaptée au 21e siècle. واش عندك شي اضافه ايمان؟ هي لا روبوتيك إدوكاتيف. صحيح انها كتعلم الوليدات كيفاش يكونوا دي برودكتور دو تكنولوجي ماشي غير دي كونسوماتور. وليداتنا من لاج ديال 2 ans كيخدموا لي تابليت، كيخدموا لي سمارت فون، لي زورديناتور، ولكن حتى حد ما كيوريهم لاش كيصلحوا وشنو الاستعمال الصحيح ليهم. يعني الوليد من لاج ديال 4 ans
وما فوق ممكن تعلموا بأنه ان بي سي ولا ان اورديناتور ولا il est fait pour programmer et on peut programmer des robots اللي يقدر يخدمهم بيديداتو ويخرج بهم دي بروجي ابتداء من السن ديال 4 سنين. من السن 4 سنين يعني من لا ماتيرنيل حتى لو ليسي. سعداتهم اخويا اسامه. برافو. حنا ملي كنا لا سعداتهم هاد الاطفال، حنا ملي كنا صغار كنا كنعرفوا غير نفافخ داكشي اللي كاين. ما كان لا تكنولوجيا لا والو. التكنولوجيا لا والو. هادشي اللي كديروا في المدرسه ديالكم سمارت سكول ديالكم. dans London Academy qui est une smart school كنبداو لا تكنولوجي من l'âge de 4 ans. C'est-à-dire من la maternelle وحنا عندنا des cours adaptés à chaque classe et à chaque niveau. Comme a dit Iman, les enfants ديالنا يكونوا des pro-consommateurs, c'est-à-dire pas juste des consommateurs, mais ils produisent également de la technologie. Donc احنا كنعلموهم هادشي dans le cadre éducatif باش يكون حتى طريقة التعليم كتلائم العصر اللي هو القرن 21. ولكن فعليا كيفاش؟ واش كتقريوهم روبوتيك بالعربيه بالدارجه بالفرنسي بالانجلي ولا سي دي زيماج سي انفورماتيك فعليا كيفاش؟ Alors la langue adaptée اللي كنخدموا بها هي la langue universelle هي l'anglais. Donc هي اللغه اللي كنقريو بها. C'est une école américaine anglaise. Donc la langue ديالنا هي الانجليزيه اللي كنقريو بها. وكنبداو par exemple les robots c'est surtout de la programmation. يعني des blocs glisser, déposer, des drag and drop, mais c'est surtout de la langue qu'on peut utiliser pour les robots. قلتي copier, coller, dropper, cropper. Oui, drag and drop, c'est-à-dire glisser et déposer des blocs de code pour programmer, pour effectuer une tâche. C'est-à-dire réaliser un programme. مثلا عندنا روبوات عند إيمان عندك وعندي هادو واش développés par des enfants. Par exemple, هاد les robots اللي عندنا, ce sont des briques, كانوا des Lego. Les enfants, كان عندنا واحد la problématique. Les enfants ont rassemblé هاد les pièces, on les a programmées en utilisant des programmes, c'est-à-dire des tâches. Par exemple, il va effectuer des mouvements, il va tourner. Il y a des capteurs de couleurs, c'est-à-dire même d'obstacles. Il y a des زعما نتوما اضطرتوهم باش يخترعوا هاد الروبوات. على حسب ما فهمت ان يعني الطفل الا بغى يلعب هاد اللعبه خصو ينستالي شي ابليكاسيون عنده ويبروغراميها. كاين دي ابليكاسيون ادابتي effectivement des applications اللي كيكونوا مع هاد لي بياس كيساتا ستان باك اللي كيكون فيه دي باغ اكزومبل بور لي بتي عندنا دي تيماتيك c'est-à-dire il y a la science, il y a la météorologie على حسب كل تيم on pose une problématique. Par exemple, بغينا شي solution باش نقصوا من تبديل المياه. Donc حنا on pose cette problématique كنكونوا جالسين brainstorming مع الدراري des idées vu que خاص l'innovation, la créativité. Donc الدراري كيعطيونا افكار كنحاولوا نجمعوهم كنديروا دي ماكيت كنديروا دي بروجي دي ماكيت وعاد كنخرجوهم لارض الواقع عن طريق دي روبو. برافو. وانتم واقيلا ايمان كتنظموا مسابقات في الروبوتيك؟ فعلا احنا عندنا مناهج وبرامج دراسيه اللي بطبيعه الحال عندنا شراكات كثيره مع مدارس سواء كتدرس كماده يعني بحال ليكزامبل ديال لندن سكول او لا كتكون كوم اون اكتيفيتي باراسكولير. هاد لاكتيفيتي باراسكولير كتكون اكسيسيبل يعني العامه ديال الوليدات المغاربه با فورسيمون غادي تستعمل اون لونغ بارتيكولير. المهم هو التواصل. يقدروا يكونوا خدمنا دي زاتولي مع وليدات يعني من دور الايتام حتى وليدات في طبقات يعني الروبوتيك ماشي شي حاجه نخبويه ماشي شي حاجه نخبويه. والدليل عن ذلك بانه في المسابقات اللي كنظموا كيكون عندنا مشاركات من مدارس عموميه يعني ماشي حكر على المدارس الخاصه او لا على المراكز. ماشي ضروري خصهم يكون عندك الفلوس باش تقرا الروبوتيك. هي فعلا يعني باش تقرا لا روبوتيك حاليا سي كون ميم اسي كوتو بارابور لي زوتر اكتيفيتي. خاصك الفلوس وتمشي للمدارس خاصه ولكن باش ديرها كاكتيفيتي نشاط موازي انشطه موازيه او اكتيفيتي باسكولير ممكن اي واحد يديرها. ممكن دار كنشاط موازي. وفي هذه الانشطه اللي كيديروا الوليدات ils se préparent les compétitions nationales et internationales. شنو النيفو ديالهم ايمان؟ on n'a pas besoin d'être un geek ولا يعني un génie باش نديروا لا روبوتيك حيت الوليدات كلهم بالفطره عندهم هذاك حب الاستطلاع وحب المعرفه
وهما دابا في واحد العصر في واحد الوقت اللي يسون بيني دون لا تكنولوجي. حنا براسنا اللي كبار كنفيقوا بالتليفون الصباحي لما صوناش الغيفاي في التليفون ما كنفيقوا شيء وتوت لا جورني ديالنا كلها اللي بيني في لا تكنولوجي. حسب الله هما اللي خلقوا سي دي ديجيتال ناتيف خلقوا في هذا لو موند. دونك que ce soit pour aujourd'hui là pour demain pour le futur ديالهم le fait de maîtriser هاد لا تكنولوجي ولات اون نيسيسيتي ما بقاش ان لوكس. وهذا الشيء اللي كاين حتى في دول وحده اخرى. سي بور سا كو غير حنا عندنا شراكات مع العالم العربي بزاف يعني كنشوفوا في دول عربيه وحده اخرى الوليدات يعني هذه صافي 10 سنين هما كيقراو هاد المناهج ديال لا روبوتيك في ليكول ديالهم. غير انا نجاوبك على السؤال ديال المسابقات ولكن غير واحد النقطه مهمه كنت بغيت نشير ليها وهو انه لا روبوتيك ماشي غير لا تكنيسيتي ماشي غير غادي جو في مونتي ان robot et je vais le programmer, point. C'est une méthodologie de réflexion, c'est un travail d'équipe. كتنمي le leadership, كتنمي la pensée critique, كتنمي la logique. يعني غير أنا un robot, هاد le robot بغيتو يمشي من هنا من هاد le point A يمشي le point B, il va détecter un mur, غادي يرجع il va émettre un son. C'est une phrase. ولكن comment je vais la traduire؟ ولكن عنده استعمال هو حل إشكالية. يعني كتنطلق من مشكل باش كتلقى لها حل. هنا أكثر حاجة اللي كينميوها هاد الوليدات هي لا ريزوليوشن دو بروبليم. أبخي باغ لا سويت ملي كنهضروا كنتكلموا على المسابقات كيكونوا فيهم دي كايي شارج وكيكونوا فيهم دي تيماتيك اي دي بروبليم سوا كيكونوا دي بروجي دينوفاسيون يعني بحال اللي شاركوا بهم وليداتنا في اللي تاهلوا في البطوله العربيه للروبوت سوا كيكونوا يعني دوطخ بروغرام اللي كيكونوا في واحد لو كايي شارج بريسي بواحد لا تيماتيك اللي هما كيخصهم يفكروا بحلول ابداعيه لهذوك المشاكل اللي كتكون مقترحه. قبيله مروان قال لنا من قبل حنايا كنا كنلعبوا بالنفاخات بكره الى اخره واش ممكن نعتبروا هاد الروبوات كلعبه ولا بالعكس سي با دو تو شي ان جو؟ هو ما يمكنش نقولوا كلعبه هو اتس اباوت هافين فان لايك ترفيهي ولكن سيريس فان يعني لاغراض تربويه يعني باش يتعلموا حاجه جديده ماشي غير يلعبوا ترفيه تربوي مثلا اكزاكتومون يعني ماشي غير باش يلعبوا باش يدوزوا الوقت ويضيعوا الوقت مي باش يتعلموا حاجه جديده وباش يستافدوا ومواكبه للعصر الجديد اللي هو عصر التكنولوجيا. دونك كما قالت ايمان وشارت ليه هو انه ماشي غير كنميو ماشي غير كنعلموهم لي مات وكنعلموهم لا فيزيك لا سيونس مي كنميو فيهم حتى ليسبري ديكيب كيخدموا كاملين على حساب على ان بروجي كيتبادلوا الافكار qui y a la collaboration, la créativité qui n'est pas juste un trait de génie, c'est-à-dire pour une élite, mais la possibilité de poser une question, de trouver une solution, d'avoir une nouvelle vision. هادشي اللي محتاجينه حنايا باش نزيدوا بالتربيه في البلاد ديالنا وفي العالم ديالنا. شنو ممكن تقولي للاباء اللي كيتفرجوا فينا واللي كيتخلعوا ملي كيسمعوا هادشي؟ كنقول لهم خاصهم يشوفوا الترفيه والحماس اللي كيكون عند ولادهم اللي كيكونوا في لي سيونس كيتعلموا دي مات ولا دي سيونس بواحد الطريقه اللي هي انوفاتيف بواحد الطريقه اللي هي جديده. خاصكم تجيو تشوفوا لي ورك شوب ديالنا تشوفوا كيفاش الدراري كيوليو يعني كيتحمسوا كيصوبوا هادشي وكيشاركوا في مسابقات كيوليو انهم انوفاتيف يعني كيعطيونا افكار جديده وكيشاركوا في مسابقات وكيربحوهم على الصعيد الوطني وحتى سيتي لو كا دون نوتر ايكول وحتى على الصعيد العالمي يعني كيوليو انهم متحمسين وقادرين بانهم يمثلوا الفكره ديالهم ويديروها على ارض الواقع. شنو هو لو ميساج اللي تبغي الناس اللي كيتفرجوا فينا يعقلوا عليه فيما يخص الروبوتيك الايمان؟ اولا بانه لا روبوتيك سي با دو لا سيونس فيكسيون c'est une réalité واقع اللي اي ولد مغربي اي طفل مغربي ممكن يكون عنده لاكسي ليه كيخص غير ان بو دو فولونتي اي ان بو دو سافوار. بالنسبه لي بارون ما كاينش اب او لا ام ما غاديش يبغي ينمي مهارات عند وليداته يعني ملي كيكون لاعب هادف راه ماشي هو لاعب اللي كيكون من غير هدف. بالنسبه للوليد راه إلي اون تران دو ساموزي راه كيلعب في العقل ديالو راه كيلعب ولكن في نفس الوقت كتنمي مهارات وهذاك سي واحد الحاجه اللي كتكابيتاليزي عليها مدى الحياه واللي كيسعى لها اي واحد طبيعه الحال. نختموا على هذه الكلمات الجميله وصلنا لنهايه الحلقه. تبارك الله عليك ايمان شكرا لك بزاف سماح. كلمه اخيره اخويا مروان حجي.
شكرا على الاستضافه. وبطبيعه الحال الاشياء اللي قاموا بها زعما فعلا اشياء جميله، لان زعما مساله اللي هي هادفه كما قلتي. فشكرا بزاف على هذه الاشياء، وشكرا بزاف اسامه على الاستضافه. واش في يدك نغنيوا اندلسيه؟ مرحبا بك. الالبوم الثالث والاخير ديالك الجميل نغنيوا اندلسيه. مروان حجي كان معنا، شكرا جزيلا اللي زرتينا. شكرا لك سماح، شكرا لك ايمان، شكرا للطاقم التقني والفني، شكرا لكم اللي كتتبعونا كل سيمانه. كان في الاخراج خالد مدني. بتهلاو بزاف في راسكم وبيناتنا. جينيراسيون نيوز.